يقول لك السماء فضاء فضاء، هكذا تروح الهواء، تطلع للسماء، تطلع فضاء. سمحنا، malgré ما عندناش الترولي اللي توصل لفوق، بصح هو يقول لك فضاء. قولوا انت هي فضاء، هذه السماء الدنيا فضاء، بصح السماء الاولى ما تلحقهاش انت، ما كانش الصواريخ تخبط وتعاود تولي وحدها. شوف، أنا عندي سؤال واحد وقصير قصير. هذه أنا اللي اخترعتها، استنتجتها من اشتقيتها من مختصر. اش معنى؟ يعني غير أنا اللي ما عنديش الحق نتبيدع. أنا السؤال نتاعي الآن في اللحظة هذه، كي كان يخرط في هذا الخرطي هذا نتاعو، يعني ما كانش واحد من الحاضرين عنده غرام نتاع شجاعة وعقل ويقول له الشيخ سيدي، يعني واش راك دير؟ وش هو الهدف من هذا الهراء اللي راك تنشر فيه؟ على بالي c'est pas facile، لانه قادر يتلاحوا عليه العرايه اللي حاضرين ثما، وقبل ما يوصل للشيخ déjà يقدروا حتى يقتلوه. mais على الاقل باسلوب شويه كيما نقولوا حنا مؤدب، يعطيها له في صيغه سؤال برك باش يحرجوا، باش يبين الغباء نتاعو، وعلى الله كشما واحد ولا زوج ثما يفيقوا. mais pas moyen. الصغل اخويا الصغل، امن ولا بلاطي شعرك وغمس الزلابيه في الشربه. صحة فطوركم. كاين السماء الدنيا وكاين السماء الاولى. السماء الدنيا هي الفضاء اللي تشوف فيه انت، فيه الشمس، فيه القمر، هذو الكواكب، كواكب كامل راهم قدامنا قراب، راهم قراب قدامنا، الشمس والقمر قراب لينا. ما يعني شوف، لا يوجد ما تسمعه أنت، هذيك تاع ملايين السنين وملايين الكيلومترات. هذه شمس قريبة والقمر قريب، هذوما راهم قراب لينا، يدوروا في سحاب، يعني في ساحة فضائية، يدوروا في الفضاء يمشيوا. الله عز وجل قال: وفي كل في فلك يسبحون. الآن لما يسبحوا في الفلك يمشيوا فوقهم تطلع، اطلع، زيد اطلع، وما تلحقش. لازم لك حاجة طلعك spéciale ومن الملائكة برك. هذا مكان كي يطلعوا لك الروح تطلع تما تلحق وين؟ السماء الأولى، ماشي السماء الدنيا. السماء الدنيا هي الفضاء اللي فوق راسك هواء، والسماء الأولى وجعلنا السماء سقفا محفوظا، مغلوقة، تضرب تخبط. سما الروح نتاعك حتى يطبطبوا يستأذنوا، تفتح ولا لا. لا كان مؤمن تفتح وتدخل، ولا كان ماشي مؤمن يقال لها واش؟ لا تفتح لهم أبواب السماء حتى يلج الجمل في سم الخياط. هذيك السماء راهي الفوق، هذيك الأولى ما عندناش، خاطينا احنا هنا ما نشوفوا فيها قدامنا. السماء الدنيا تاع ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. هذه النجوم هذه وتشوفهم، هذول قدامك هنا دايرهم لك ربي في الفضاء هذا. والاخرين السماء الاولى راهي فوق هذيك، فماشي السماء الدنيا هي الاولى. السماء لذلك علاش قلت لك انا الكلام هذا؟ لانه الملاحده احنا كنا صغار شويه، كانوا يجوا يروحوا جماعه منا من الجزائر يروحوا يقراوا في روسيا يولوا. كان الاتحاد السوفيتي هذاك الوقت، كانت الشيوعيه تنتشر في الجزائر شويه. بعض الناس اللي يروحوا يقراوا الرياضيات والفيزياء كذا يعاودوا يولوا يقريونا هكذا ويقولوا لنا السماء هذه ماكش من السماء هذه، السماء هو يجيب حاجه جديده، شغل من هي يجي حاجه جديده ويخلعنا، قريب ولينا شيوعيين، قريب رحنا. سما هذا الانسان هذا يقول لك السماء ربي يقول لك رفعنا السماء بغير عماد والسماء سقف محفوظه، انا ما كاش منها هذه. ما تنسوش تقولوا الحمد لله على نعمة العقل، لا يعود يردكم ربي كيفو.